أنت أنت منذر منذر أنت منذر بسم الله الرحمن الرحيم نورانی قاعدہ ہردوئی ورزن تختی نمبر 10 اخفاء أنت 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 منذر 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 أنت منذر أنت منذر كراما كاتبين كراما كاتبين كراما كاتبين كنت ترابا كنت ترابا كنت ترابا كنت ترابا كنت ترابا يتيما فآوى يتيما فآوى يتيما فآوى من دخله من دخله من دخله أنثى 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 من شيء من شيء من شيء من شيء من شيء من شيء نارا ذات نارا ذات نارا ذات فلن تجد فلن تجد فلن تجد يوم ينفخ يوم ينفخ يوم ينفخ من طغى من طغى من طغى عن ضيفي عن ضيفي عن ضيفي من ثقلت من ثقلت من ثقلت أنزلنا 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 ينظرون ينظرون
ينظرون أنت منذر كراما كاتبين كنت ترابا كنت ترابا يتيما فآوى من دخله أنثى من شيء من شيء نارا ذات فلن تجد يوم ينفخ من طغى عن ضيف من ثقلت أنزلنا ينظرون